هذاك النهار حصلتها راكبه مع واحد السيد اللي ما غنذكرش السمية ديالي، اللي هو ولد عمي، هو العشيق ديالها، ما ولد عمي ما غاديش يستاهلها. والسيدة كتقول لك انا حامله، هي واحد المدة وهي كتقول لك انا مريضه وهذه وهذه وهذه. كيفاش تحملات؟ ومع المدة كنلقى تسجيل فيه ساعة و15 دقيقة هضر هي والعاشق ديالها. سجلوها وسجلها ولدي هذا التسجيل، سجلو. فعلا كاينه خيانة زوجيه. انا في الاول ما كانش عندي دليل، ما كانش عندي شي دليل قاطع. اول مرة ما كانش عندي دليل قاطع. السيدة كتقول لك انا كنمشي كندير مع اختي ال ménage في الدار البيضاء، انا ما على باليش. المرة الاولى، المرة الثانية، الثالثة، الرابعة، الخامسة، كتقول كتمشي عند شي مراة كيديروا ال ménage كيجيبوا الفلوس كذا كذا. المهم انا ماشي عمري شكيت، يعني انا ملاقي مع ديك السيدة اللي تاعت الله وراسه، ما يعني ما عنديش شي شك ولا شي حاجة. هذاك النهار قسما بالله الا كنفيق بلا ربعه كنصلي الفجر، كنقول يا ربي هاد السيدة اللي كتمشي على الحلال الله يعطيها صحتها باش تكون معنا، اما اللي كتمشي على الحرام الله يحصل ولاد حرام. هذاك النهار حصلتها راكبه مع واحد السيد اللي ما غنذكرش السمية ديالي، اللي هو ولد عمي، هو العشيق ديالها، ما ولد عمي ما غاديش يستاهلها. راكبه معاه في الطوموبيل، تبعتهم بموتور ما شديتهمش لان عنده Passat، انا عندي غير bécane ما غنشدهمش. مشيت déclarيت على الدرك الملكي، حكيت لهم l'affaire، ها كاين ها كاين ها كاين ها كاين. والسيدة كتقول لك انا حامله، هي واحد المدة وهي كتقول لك انا مريضه وهذه وهذه وهذه. كيفاش تحملات؟ وانا انسان ضعيف، انا ماشي غنكذب على راسي، انسان ضعيف. انا حاليا راه خدمت غير في البني، هربت من داري باش نخدمها في البني. راه كنمشي انا ماشي غنكذب، راه كنمشي نصرف على ولادي وكنجيب حالاتي. ومع المدة كنلقى تسجيل فيه ساعة و15 دقيقة. كيفاش التسجيل؟ تسجيل اسيدي كتهضر هي والعاشق ديالها. سجلات؟ سجلوها وسجلها ولدي. هذا التسجيل سجلو ولدي بالتليفون، سجلو فيه ساعة و15 دقيقة، كيهضروا على القصة من ال départ حتى الاخر وكيضحكوا. قالت لي ها هو باقي فيه، راه باقي فيه المرض ديال ال Passat ملي هربنا ليه بال Passat، وهاد شاف ال Passat راه ما شافش شي حاجة اخرى. وانا راه كيجي يصرف على ولادو كنعطيه الضحكة الصفراء، وملي كيمشي راه انا وياك راه حنا خاوه. والتسجيل راه موجود، الا تبغاو المشاهدين يسمعوا التسجيل راه نقدر نلوحوا لهم في اي بلاصة، ماشي مشكل. الخيانة نهار 3/3/2022. الوقت اش غادي نبدا الشك ديالي غادي يبدا ما بين قوسين هي 27/2/2022. بديت كنحس بان شي حاجة ماشي هي هذيك، يعني السيدة ولفت كل سيمانه كتخصها تمشي. هذيك السيدة خرجت عليا كتمشي للدار البيضاء، قالت كدير ménage. يعني ملي غتمشي لل ménage كاينين عندي 3 الدراري، ما يمكنش ليا غادي السيدة غادي نخلي الدراري بثلاثة، على من غنخليهم؟ انا ما عنديش شي واحد من العائلة ديالي باش غادي يشدهم ليا. اضطريت كنريح. كتمشي مثلا هي 2 3 4، كدوز الوقت ديالها مع راسها كما بغات. تخرجت على الخدمة اللي كنت خدام فيها. هذيك السيدة يعني قلبت على التحطيم، وانا راه انسان ضعيف ما عندي جهد. الحقيقة هي هذه، راه كنهضر بحال ما تنهضرش كاع مع ادارة، كنهضر مع ناس نيشان. بدات توام باش تعرف هذه القضية، ولدات توام ومشيت معاها لل clinique وما دزهاش. قلت عفا الله عما سلف، انا كنقول لك اللي كاين. هذيك السيدة قالت ربما غيتوب مع الولادة وداك الشيء، عفا الله عما سلف. ومشيت حطيت دوك الوليدات في الحالة المدنية، علاش؟ باش ما نفرتكش العش. ولكن ديك السيدة باقا على تواصل بينها وبين هذا السيد. حاليا انا كنطلب اللي غيشوف هذا الفيديو يحاول يوصلني الخبرة ديال الهاتف، الخبرة ديال الهاتف باش تعرفوا الهضرة ديالي صحيحه. شي طالب رجعوا عليا من الباب، اش غادي لمن غنطالبها؟ غنطالب الله سبحانه وتعالى غينزل لي مكالمة، راه ما يمكنش. انا نقول لك اللي كاين، انا تنهضر معاك راه ما بقيتش هو داك الانسان اللي كنعرف، راه بحال داك الشيء وقع لي دابا. راه ملي كنبدا نهضر في هذا الموضوع صافي راه كنتحطم. لله ما يمكنش، ما يمكنش عندي 3 وليدات وغنتفك من هذه المراة، راه مستحيل. ها ما شكيتش في هذوك الوليدات الاولين، اما هاد الاخرين غنشك فيهم بطبيعة الحال. دابا عندك 3 وليدات معاها مأكد منهم وجوج اخرين ما مأكدش منهم. وهي دابا حامله؟ لا راه هي راه ولدات توام، راه ولدات ماشي حامله، راه ولدات توام. ورغم داك الشيء كله راني درت الاجراءات ومشيت حطيته في الحالة المدنية، وراه ما حاليا دابا هي. انا بالنسبة للحرفه ديالي راه ما يمكنش ما نعرفش شي واحد كيتصل، ولكن المشكلة ما كنجبدش المكالمة، هذا هو المشكل. حيت داك الشيء كيبقى سر في الدار وكنمشي نصرف عليهم. ولكن حاليا داك السيد ما بغاش يعطيني اتساع، وباقا هما على علاقة، ولا غتبقى بيا علاقة. علاش غادي تبقى معايا هاد السيدة؟ علاش هاد المخزن، علاش هاد السلطة غتبقى مرغمه عليا واحد الانسان اللي هو كيخون فيه؟ وحاليا انا عندي الحجة ثابتة، الا كان تسجيل حجه ثابتة. هي هذيك. ما كانش تسجيل حجه ثابتة، الله اعلم، ما نقدر نقول حتى شي حاجة. ما يمكنش شي واحد في بلاصتي غينسى، ما يمكنش ليا غنسى شي، واخا نسى راه الشيطان كيلعب دور، ما عمري غنسى. وهاد الحساب هذا طلقها من الاحسن. ما نطلقهاش، خاصني ناخذ حقي، نشوف قدامي واش الا كانت الدولة اللي هاد الدولة ديالنا فيها الحق والقانون خاصني ناخذ حقي. علاش غنطلقها بها هكاك؟ ربما ما عندكش اثبات قوي. ها اثبات قوي، اثبات قوي الخبرة ديال التليفون كما اي واحد. راه شحال من واحد جاو غير من ورايا وقع لهم داك شي سبب بسيط، لقى غير التصويره ديال الراجل ووصلوا الخبرة وتحلوا المشاكل ديالهم. علاش انا المشاكل ديالهم ما تحلوش، خصوصا في مدينة سطات؟ ما قراتش انا هاد القضية نحولها لشي مدينة اخرى اذا كانت ممكن. صيفطنا الشكاية ديالك راه مشات للمحكمة، قلت لي اعطيني رقم ديال المحضر واعطيني رقم الارسال. كنريح 15 يوم، كنمشي نطلع عليهم نهار وكنجيب حالاتي. لا شحال ديال المدة وانت هنا في المنصوريه؟ شحال انا حاليا دابا انا كنتحول من chantier ل chantier، من مشروع لمشروع. يعني انا main d'œuvre، فهمتي، هي بوحدها تما. وانا داك المشاكل ديال ولدي ما بقيتش بغيت نجاوبو في التليفون. راه ولدي حاليا، راه ولدي ولادي لا بناتي بجوج ولا ولدي الا كانوا يتقبلوا في الشهادة راه هما غيقولوا كلشي، وغيقولوا ماما مع من كدوي واش كيوقع. ولادك شافوا هادشي؟ ولادي ماشي كيشوفوش، كيسمعوا لها التليفون، الهضرة في التليفون، حتى التهديدات كيجيو في التليفون. داكشي ما تيهمنيش، لا بغى يهددني انا بغى، اللي انا مستعد لاي حاجة. الزوجة ديالك شحال في عمرها؟ ودابا حاليا 34 عام، عشيقه تكون عنده ديك 42 43. هذا العشيق ديالها راه مجوج وعنده بنت ثلاث، راه عنده ثلاثة الاولاد تا هو، راه بيني وبينه واحد. وردني مسطي، ردوني مسطي في الدوار، انا ردوني مسطي، انا كنهلوس كيكمل الكارو، انا ما نكذبش، الكارو كنكمل بلي بالكارو، كاين شي حاجة اخرى لا. فحوصات طبية نقلبوا الذات ديالي واش فيها شي حاجة، المخدرات ما غتلقاهاش. الرسالة ديالي كنطلب الله سبحانه وتعالى وهاد الناس اللي غيشوفوا هاد الفيديو، شي واحد الا كان باش غينفعني، باش يوصلني، باغيت ناخذ حقي انا بحالي، نكون انسان بحالي بحال اي واحد، ما نضيعش في حقي. علاش غادي نضيع في حقي ونبقى عايش؟ انا ما بغيتش الذل، والله سبحانه وتعالى ما كيحبش الذل، ولكن الله سبحانه وتعالى راه عالم على كل شيء. بغيت هاد الانسان، دابا راني مدمر في الحياة ديالي، دمار شامل، ما عنديش فين نزيد. انا خدامه ب 70 درهم، كيقتلني فيا الجوع في البني هنايا. خليت داري وخليت انا كنت بخير معزز مكرم، تا وليت هكا. الحالة ديالي ولات ما بين تما لتما، لا حول ولا قوة الا بالله، حسبي الله ونعم الوكيل.